السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في حلقة جديدة. عدنا إن شاء الله باش نوريكم الطريقة السليمة اللي غنستعملوا مع الكلب في لا مارشوبي ولا المشي بجانب ديالنا. دونك هاد الطريقة هذه اللي غتكون جد سهلة، خصكم غير تلاحظوا معايا كيفاش غنستعمل التقنيات مع الكلب وغيكون الأمور إن شاء الله كلها بخير وعلى خير. دونك كيف ما غتلاحظوا لهاد الغاية هذه غادي نستعمل دائما الحاجة اللي كنحث عليها دائما اللي هي الأكل اللي كنستعمل أنا هو هاد الأكل هذا كيتسموا لي كناك. هاد لي كناك هادو هما كيحبوهم جميع الكلاب عامه، كيحبوا هاد لي كناك هذا، هما زعما بحال دي سوسيس اون فيت، مي هما دي كناك اللي ما عرفتهمش اش كيسميوهم عندنا في الدول العربيه حنايا. المهم الغلاف ديالهم هما هذا والشكل ديالهم كالتالي. دونك كيكونوا على هذا الشكل هذا، فهما مصنوعين من اللحم الخالص. دونك غادي ناخذ واحده فهي كافيه او اثنين، شوفوا نتوما الطريقه ولا اللي بغيتوا تستعملوا مع الكلب ديالكم. غناخذوا انا واحده غتكفيني لهذه الغايه هذه. دونك غنقطعها الى اطراف ولا قطع صغيره في هذا الشكل هذا. دونك قطع صغيره ماشي صغيره يعني ميني مورسو، يعني شي حاجه اللي غتكون يعني معقوله، يعني الكلب الا كالها ولا حطها في الفم ديالو غادي يحس بشيء في الفم ديالو. ماشي كاينين شي ناس كيديروا قطع جد صغيره الكلب ما كيستمتعش بهاد القطع هادو. دونك القطع هما كالتالي في هذا المستوى وفي هذا الحجم هذا. الطوق الحديدي فهو واجد، هو على هذا الشكل هذا، وغادي نحتاج لواحد القطعه صغيره من الاكل باش غنتمكن من وضع الطوق الحديدي في الراس ديال الكلب ديالنا بدون مشاكل. كيف ما غتلاحظوا معايا دابا فانا غنفتح على الكلب تو غيست ريغارد، غادي نحاول نعطيه الاكل وبالتالي غادي ندير الطوق الحديدي بدون مشاكل، وبالتالي كنحبب حتى الكلب انه يدير الطوق الحديدي في الراس ديالو بدون مشاكل. دائما الاكل في اي حاجه في اي مساله غنستعملها مع الكلب كنحبوا فيها عن طريق نعطيه الاكل باش يستمتع بهذه القضيه ولا بهذه المساله هذه. دونك كيف ما كتلاحظوا في الكلب فهو يعني جالس بهدوء. نقدر نعطيه عاوتاني نعزز ليه هذا لو جيست هذا ولا هذا الشيء اللي داروا لي محبب انا باغيه، نعطيه الاكل في لاكاج ديالو. دونك الكلب غادي يحب هذه المساله. وي بقيت في لاكاج جالس بهدوء وعطاني الاكل، دونك كنرونفورسي كنعزز هذه الحركه اللي دار ولا هذا الفعل اللي دار انه بقى في لاكاج ديالو ولا في القفص ديالو. Allez, tu viens? Oui. Donc on stretch le chien et tout de suite كنقول ليه au pied, au pied. Doucement. Voilà. Doucement. Oui, super. Doucement. دونك ما كنتمشاش ولا ما كنمشيش بطريقه سريعه، كنمشي دائما بطريقه يعني بطيئه باش كنعلم الكلب انه يبقى في الجانب ديالي. كيف ما كتلاحظوا فان الحزام ما خصوش يكون يعني مشدود بهذه الطريقه هذه. دائما الحزام خص يكون مرخي في رخاء، يعني ما يكونش مشدود. ومنين كنبغي نكوريجي لو شيان ولا ملي كنبغي نصحح انه لو شيان يجي او بيي ولا في الجانب ديالي كنجر لو شيان بطريقه يعني سيك، يعني طريقه ناشفه، يعني بحال الطريقه هذه. ما عرفتش كيفاش غنقولها لكم، مي او بيي دوسمون. كتلاحظوا شي الطريقه كيفاش غندير ليه، يعني طريقه سيك. سي بيان غارسون، دوسمون دوسمون. فوالا لاحظوا ان الحزام دائما مرخي، كتلاحظوا ان الكلب راهو في هدوء دوسمون. فوالا كنهضر معكم ودائما العين ديالي على الكلب. فوالا سوبر دوسمون دوسمون. انه الكلب ما كنخليش ليه خيار اخر، انه كيمشي كيبغي يتبول ولا ما كيمشيش بلا مارشوبيي مزيانه ولا ما كيمشيش بالجانب ديالي، كنعطيه لا كوريكسيون طك بلا ليس بالحزام. يعني كنخلي ليه هو الاختيار. بغيتي تمشي تما غادي تاخذ لا كوريكسيون وغادي تألمك بعض الشيء، وبغيتي تجي حدايا هنا غادي نقول لك سي بيان ونفرح بك وغنعطيك لا كوريكسيون. دونك كنخلي لك انت الاختيار، الكلب هو يختار. كنخليه بين قوسين غادي يفكر وغادي يختار انه يمشي بالجانب ديالي باش ياخذ لا ريكومبونس ونفرح به. الكلب الي باكو ماشي يعني غبي، الكلب كيعرف مصلحته اكثر منا حنايا. اوكي الكلب هذا تغير غير جوج يعني خطوات انه تغير دوسمون. فوالا سي بيان غارسون، بيان سوبر. فوالا صافي سوبر غارسون. دائما كنتكلم مع الكلب وكنوريه وكنفهمو بانه هاد الحركه هذه راه هي اللي بغيت انا. فوالا صافي سوبر غارسون، سوبر. فوالا سوبر.
Oui, ça c'est super. Doucement, tu restes là. Tu restes, bien. Voilà. Bien. فوالا الا لاحظتوا فان دائما الحزام فهو مرخي غير مشدود، لانه الحزام فاش كيكون مشدود كيعزز انه لو جيست ولا الفعل باش الكلب يجرنا للامام. ريغارد انه الكلب بدا كيتمشى بالجانب ديالي بتلقائيه بوحدو، انه اختار انه يبقى حدايا باش ياخذ لا ريكومبونس ونفرح به، ولكن عارف الا مشى لهيه ولا مشى يعني جرني ولا دار شي افعال اللي ما باغيهمش انا، غادي ياخذ لا كوريكسيون اللي هي هذه. دونك كنكوريجي اسي سي بيان مون غارسون سا سي بيان. دونك كنكوريجي كنصحو يعني بطريقه يعني ناشفه سك تك، وكنرخي لا ليت كنرخي السمطه، ما كنخليهاش دائما مشدوده. اسي tu restes. Oh, ça c'est bien, garçon. Doucement. Ok. Voilà, super. Doucement. Bien. دونك كيف ما لاحظتوا فان الحياه كتسهل مع الكلاب بهذه الطريقه هذه. كنقدروا نتمشاو معاهم بهدوء وكنتمشاو معاهم، وحتى السلامه ديال الكلب انه ما كيتعرضش يعني للحوادث السير، لانه كيجرنا في جميع الاتجاهات. تقدر تكون ضي سياره ديزا ولا عابره وتضرب لنا الكلب ديالنا، فان الكلب روغار كيفاش كيمشي بهدوء يعني ما عندناش معاه مشاكل. دوسمون. فوالا سوبر. اسي يا سوبر غارسون. دونك كيف ما لاحظتوا فانها طريقه جد سهله كتقدروا تستعملوها مع الكلاب ديالكم. غير حاولوا انكم تطبقوا هذه التعليمات هذه اللي عطيتكم، وكل شيء غادي يتمكن باش يخدم الكلب ديالو ولا يدريسي ولا يدرب الكلب ديالو بهذه الطريقه هذه بهدوء وبسلام وبدون مشاكل. ما تنساوش الاكل فالاكل ثم الاكل، فهو ضروري لتعزيز هذاك الفعل المستحب اللي بغينا من الكلب ديالنا. اي حاجه دارها مستحبه خاصنا نخلصوا عليها، نخلصوا الكلب، نأديو ليه الواجب ديالو، حيت هو خدم عطانا شي حاجه حنا اللي باغينا. الكلب اناني يترافاي بور سا غول، ما يترافاي با بور نو. دونك عطيوه الماكله خلصوه. كيفاش لاحظتوا انه روغار شوفوا معايا الكلب فهو هادئ جميل، ما عندناش مشكل. الكلب كان مع لو كونديكتور ديالو قبيله ولا مع صاحبه قبيله، فانه شفتوا كيف كان كيجر في جميع الاتجاهات، وكانت الحياه معاه صعبه والمشي معاه صعب. كونتر انا با كونتر معايا انا كتشوفوا فانه هادئ. دوسمون يا فوالا ما عنديش معاه مشكل انه غادي حدايا. فوالا سوبر. يعني مشيت معاه واحد 6 خطوات ولا 7 خطوات وكنعطيه لا ريكومبونس كنخلصو باش يعرف بالله هذا الفعل اللي دار فهو فعل جيد وهذاك الشيء اللي باغي منه. دوسمون. فوالا صافي بيان كارسون. وكنهضر مع الكلب دائما، كنتكلم مع الكلب كنقول ليه وي سي بيان سي بيان، كنفرحو وكان يعني كنشجعو وكنأيدو على هاد المسائل هادو. اسي سوبر صوتي سوبر كارسون سوبر صوتي بيان. دونك فوالا كيف ما شفتوا في هاد الكلاب، هاد النوع من الكلاب الخطيره اللي كاينه في العالم وهي ممنوعه حتى في فرنسا، عندنا معاها مشاكل وحنا الحمد لله كنستطيعوا اننا ندربوها باش نقدروا نتعايشوا معاها وما يكونوش عندنا دائما مشاكل. دونك كيف ما لاحظتوا فهي مساله سهله. ما تزابيوناش في الفيديو اللي جاي ان شاء الله، والناس اللي داروا يعني اشتراك جداد في القناه كنقول لهم مرحبا بكم عندي، وما تنساوش ليا الجيم دائما وكومونتير باش نعرف المساله ولا الحاجه اللي كتحتاجوها في هذه القناه هذه باش نديروها كفيديوهات جايه ان شاء الله في المستقبل. كان معكم خالد بادي من القلب ديما خوتي. تشاو.